السلام عليكم، ايه الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده هنتكلم مع بعض عن الذرة العويجة او الذرة الرفيعة، زي ما بيتقال عنها في بعض الدول العربية. هنتكلم عن انواع الذرة العويجة وافضلها ايه، افضل نوع منهم للطيور ايه، واستخداماتنا هتكون ازاي، وفوائدها ايه بالنسبة للطيور. ان شاء الله تستفيدوا بالفيديو. بصوا بقى يا جماعة، الذرة العويجة لها نوعين، أو الذرة الرفيعة لها نوعين. في نوع كده محمل شوية وتلاقوا الحباية بتاعته مليانة ولونها أفتح، تمام، اللي هي في ايدي دي. وفي النوع التاني منها هي برضو ذرة عويجة، ولكن هي بتبقى رفيعة كده والحباية بتاعتها صغنونة قوي. الأفضل في وقت الشراء إن احنا نشتري الحباية اللي هي الكبيرة، اللي زي ما انتوا شايفينها. بصوا حجمها اهي معايا واضحة اهي. دي الأفضل، هي دي ذرة عويجة بلدي. بتبقى ما فيهاش شوائب كتيرة، بتبقى الحباية محملة، يعني حجمها حلو بالنسبة للنوع التاني. ما بقولكمش التاني وحش، ولكن ده أفضل منه، تمام. والفوائد ويعني يعني المحتوى بتاعه أعلى من النوع التاني، تمام كده. طيب، ادي النوعين من الذرة. وانا زي ما انا قلت في الاول كده، الذرة العويجة لها اسم تاني اللي هي الذرة الرفيعة، وبتختلف شوية عن الذرة اللي هي ذرة الفشار او اكواز الذرة اللي بنجيبها. وطبعا واضح قدام حضراتكم الشكل مختلف تماما، تمام كده. طيب، الذرة العويجة ايه فوائدها بالنسبة للطيور بتاعتنا؟ بالنسبة للطيور بتاعتنا هي مهمة جدا جدا في وقت تكوين اللبة. واللي هو الجداد اللي ما يعرفوش اللبة هو ايه، هي المادة اللي بتكونها الاهالي في الحويصلة بتاعتها. وهنرجع بقى لفيديو لبن العصفور. الفيديو ده والله انا حاسة انه ما خدش حقه، ولكن مهم جدا جدا عشان تعرف الدنيا بتشتغل ازاي مع الطيور، وعشان تعرف انت كهاوي او هاويه تعرفوا ان الفتره دي مهمه قوي قوي بالنسبه للاهالي، ان احنا نمدهم بعناصر مهمه في الوجبات الطريه دي، اللي بتساعد ان هم يتكون عندهم اللبه في الحويصله. فاول على طول ما الفرخ بيطلع من البيضة على طول الأهالي بتأكل. فأول يوم في التأكيل بيبقى مهم جدا جدا، لأن اللبن ده لو كان ضعيف يبقى تأكد تماما إن الفرخ عندك هيطلع ضعيف، فبالتالي الإنتاج هيبقى هزيل جدا بالنسبة للطيور. ومرة على مرة هتلاقوا الأهالي امتنعت عن تأكيل الزغاليل بتاعتها أو الفروخ بتاعتها، تمام. معلش احنا طولنا في النقطة دي لأنها مهمة جدا. طيب، الذرة العويجة طبعا فيها نسبة كبيرة جدا من البروتين، وما أدراكم بقى ما البروتين. البروتين يعني بتكلم على كل حاجة تخص جسم الطائر بتكلم فيه. البروتين مهم جدا للريش، البروتين مهم جدا لحجم الطائر، البروتين مهم. البروتين يعني أحماض أمينية، والأحماض الأمينية مهمة جدا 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 بالنسبة للطيور. عايزة أقول لكم حاجة، في أحيانا بيض بعد ما بيتكون وبتكون فيه الشعيرات اللي موجودة فيه، الشعيرات الدموية، تلاقوا بعد كده البيضة اسودت وباظت وما اكتملش نمو الجنين. احيانا بيكون السبب غير ان هو هيكون سالمونيلا مثلا، ممكن يكون نقص في الاحماض الامينية، لان الاحماض الامينية هي اللي بتعمل بتقوي الانسجة وبتخلي الدم اللي بيكون الانسجة مكتمل بالعناصر والاكسجين اللي مطلوب فيه. فالاحماض الامينيه مطلوبه، فبالتالي طالما ان هي موجوده في الذره العويجه يبقى تمام دان، ليه ما استخدمهاش. طيب، البروتين زي ما انا قلت مهم جدا للاعصاب، مهم جدا للانسجه، مجدد جدا، مجدد للانسجه، حلو جدا للريش. بيديني البروتين، بيديني حجم حلو جدا طبعا في الطائر، وخصوصا بقى الهوايه اللي بتربي دواجن والكلام ده كله بتبقى محتاجه الاحجام. واحنا كمان كهواب احيانا بنحتاج الاحجام، لان طول ما الاهالي بتاكل الزغاليل بطريقه كويسه واكل متنوع متوازن هيديني صحه وحجم حلو بالنسبه للطائر، يعني اليوم بيومين او 3 بالنسبه للزغاليل، وده شيء مهم جدا في الانتاج عندنا. طيب، كمان اللي فيها نسبة حلوة من الكربوهيدرات، نسبة معتدلة فيها، كمان نسبة من السيلينيوم حلوة جدا. فحلو قوي ان احنا بنقدمها في موسم الانتاج، واحنا دلوقتي في موسم الانتاج والتفريغ، فاحنا محتاجينها. وعلى فكرة احنا بنفرغ صيف او شتاء، ولكن الضغطة الكبيرة في الانتاج بتبقى في الشتاء اكتر لبعض الهواة. طيب، كمان في بيظبط نسبة الاكسجين في الجسم، بيظبط الدم. الذرة العويجة بتظبط الهيموجلوبين عند الطيور. كمان بتقوي
الجهاز العصبي عند الطيور كويس جدا. يعني بصراحة فيها حاجات مهمة، وفيها كالسيوم، فيها بوتاسيوم طبعا، وفيها نسبة من الحديد، وفيها زنك، وفيها منجنيز، فيها حاجات كتيرة جدا. شوفوا كل الفيتامين اللي انا قلتها لحضراتكم دي كلها، او الفوائد كلها اللي موجودة في الذرة العويجة. لو احنا ركزنا كده، احنا هننزل دلوقتي نشتري مجموعة فيتامين، هتشتري حديد، منجنيز، كالسيوم، هتشتري احماض امينية. اقل كوست للمواضيع دي مش هتبقى اقل من 200 جنيه، عشان تقدر تلم بيها شوية الفيتامين دول. وفيتامينات كيميائية يعني فيها ممكن مع المدى البعيد تضر الطيور بتاعتنا. طيب ما انت هقول لكم بقى، يعني سعر ذرة العوجة الكيلو يوم ما هيزيد قوي هيبقى ب10 جنيه في كل ده. فانتوا متخيلين ان احنا جمعنا سعر الفيتامينات دي كلها في قد ايه؟ في 10 جنيه. اختزلت الموضوع كله في 10 جنيه. كل اللي مطلوب مني ان انا اقنن بس الاستخدام، ما استخدمهاش باسراف. انا عن نفسي بستخدمها ممكن مرة او مرتين في الاسبوع، وبنوع في استخدامها. مرة بضيفها مع الغلة المسلوقة، لان دي انا بجيبها بقى، دي طريقة الاستخدام، ان انا بجيبها بنقعها نص ساعة ساعة، بنقيها هي نظيفة بس عايزة غسلة كويسة، وبعدين ابتدي انقعها نص ساعة كده ولا حاجة مع الغلة، وبعدين باخدها سلقة كده على النار تمام ضاني زي الفل، وبعد كده ببردها وابتدي اقدمها للطيور. طبعا تقديمها على حسب بقى كل الطيور اللي عندي. يعني انا عندي مثلا كوكاتيل معاه، يعني بسم الله ما شاء الله، يعني بصوا دول تقريبا دول معاهم فروخ جوه. طيب يبقى انا هزود، لو هو القص اللي ما معهوش فروخ بياخد معلقه، دول هياخدوا معلقتين في الاكله بتاعتهم او في الطبق بتاعهم تمام. وان شاء الله بتلاقوهم بيقدموا عليها وبياكلوها تمام. عندكم لو مش بياكلوها حطوا عليها رشه من الحبوب، هيلقطوا ده من ده وهيتعودوا على الطعم وخلاص. عدينا من نقطه ان هم تقولوا لي الطيور عندنا ما بتاكلش. طيب ادي كده قص تاني، الحمد لله رب العالمين، ربنا اكرمنا، وده اول شغل ليه عندي اهو، الحمد لله رب العالمين. النتايه راقده على المحضنه على البيض اهو عندها، والذكر تقريبا طلع بره، نتيجه ان انا فتحت البياضه بشوف ايه الدنيا عندنا. وبرده انا ضايفه هنا اهو قدام حضراتكم نص معلقه، عشان هم كده راقدين فمش عايزاهم يجيلهم تشحيم او حاجه. ولو ان الكوكاتيل صعب ان هو يتشحم، لان هو الحمد لله بياكل وحركته حلوه يعني تمام. فهنا برضو ده قص تاني اهو، الحمد لله قدامه الذره الصفراء دي على فكره مهمه قوي قوي بالنسبه للطيور، اكتر من الذره الفاتحه البيضه. برضو بياكلوا منها. فعايزه اقول لكم ان التنويع في الوجبات مهم جدا جدا. نوعوا، حطوا مره الذره العويجه مع الغله، حطوا مره الغله مع الشعير، حطوا مره الفريك مع الذره العويجه، نحط مرة الشعير مع مثلا لوحده على وجبة خضار. يعني بصوا اعملوا تباديل وتوافيق كده مع الطيور بتاعتكم، بحيث ان هم ما يملوش، وبحيث ان هو ما يبقاش فيه تركيز في جسمهم من مادة معينة. يعني غلط قوي ان احنا نزود الكربوهيدرات او ندي حبوب فيها كربوهيدرات على طول 3-4 ايام. نعمل حساب وجبة البيت برضو معانا، ممكن اضيف عليها اضافة. كل الكلام ده التنويعة دي بتبقى مهمة قوي. ولا بقى حد هيلجأ يقول لي انا عايز سيلينيوم، قولي لي سيلينيوم حلو، ولا قولوا لي مثلا على احماض امينيه ما اعرفش ايه. الحاجات سعرها زاد وزادت قوي قوي قوي، كفايه علينا سعر الحبوب. فنظبط بقى احنا الدنيا مع طيورنا مع الوجبات الطريه. ودايما اقول عودوا طيوركم على الوجبات الطريه. اللي مش هياكل منهم الوجبات الطريه حطوا رشه من الحبوب عليها، هتبصوا تلاقوها لقطوا يوم ورا يوم منها، وان شاء الله هتبقى الدنيا معاهم زي الفل. مفيش مشكله خالص لتقديم طبعا الوجبه دي مهمه جدا جدا للاسوس اللي راقده، وحضراتكم شفتوا معايا اهو ان اسوس راقده وبياكلوا منها. هي مشكلتها بس انا بقى بالنسبه للكناري مش هقدمها له، لان يعني او هقدم له منها حبه صغيره قوي قوي، وهقعده باقي مثلا الاسبوع مش هاكله وجبات طريه زي الغله او الكلام ده كله مده الاسبوع، واخلي وجبه البيت بس هي معاه في خلال الاسبوع. لان الكناري سهل انه يشحم يا جماعه، وسهل انه يليس اكتر من اي مثلا من كوكاتيل والكلام ده كله. نخلي بالنا من طيورنا. وعايزه اقول لكم برضو على حاجه، اللي هنا انا بعد كده ان شاء الله بعد يعني ما هياكلوا هبتدي بقى امسك الاطباق دي هتتنضف، والارضيه دي هتتنضف، وهيتلم كل ده في صندوق الربش. ورجاء بقى عشان نخلي بالنا من الموضوع ده،
لما بننظف للطيور بتاعتنا لازم نتخلص من الكيس اللي احنا لمينا فيه الحاجة بتاعة الطيور اللي ملهاش لازمة دي. ليه بقى الكلام ده؟ لان ملاحظة اليومين دول في كتير بيشتكولي من السالمونيلا، وبيقولوا لي احنا بنأكل نضيف والخضار اللي بنأكله والطواجن نضيفة والدنيا نضيفة، فما بياخدوش بالهم ان وجود الاكياس اللي فيها بواقي الاكل مع تنظيف الارضيات بتاعة الاقفاص بتجيب ابراز وبتجيب فئران، والابراز والفئران في مكان التربيه على طول وانت مغمض هيجي سالمونيلا بالنسبه للطيور. البرص لو عدى على ارضيه القفص وعمل اخراج عليها الطيور ممكن تلقط منها، ولا قدر الله ممكن يجي لها مشاكل كتير كتير كتير. فنخلي بالنا دايما نرمي الحاجات دي. وكمان عايزه انبهكم ان البيض الفاسد من الطيور، يعني بيض مش مخصب، بيضه منقوره، بيضه الكلام ده كله، احيانا بنطلعها ونحطها في اي مكان كده في مكان التربيه وبننساها. دي من اكتر الحاجات اللي ممكن تجيب لنا فئران لا قدر الله، وكمان ممكن تجيب ابراص، وكمان ممكن تجيب ديدان في المكان. فنخلي بالنا كويس قوي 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 من الموضوع ده، ونتخلص على طول من اي حاجه ملهاش اي لازمه بالنسبه للطيور عندنا. النظافه مهمه جدا، ومش هوصيكم انتوا، انا عارفه ان انتوا بتحبوا طيوركم ازاي وما بتبخلوش عليها باي حاجه. بتمنى اكون فدتكم النهارده، وعايزه اشوف تعليقاتكم الجميله معايا، ولو ناقصكم اي حاجه قولوا لي. وطبعا اللي عنده حاله يبعتها لي على صفحه القناه على الفيسبوك. وكمان بتمنى لو عجبكم الفيديو نعمل لايك للفيديو ونحاول نشيره. واللي لسه ما اشتركش في قناتي اتمنى ان هو ينضم لاسرتنا الجميله، يبقى فرد من الاسره الجميله دي. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.